نتكلموا على صحه الانف، وشفنا البدايه الحساسيات، وشفنا حتى الشخير عند الوليدات او الرضع، حيت كاين رضع اللي من صغرهم ما كيشخروا من الزياده، ماشي من الزياده، كدوز واحد الشهر بحال هكا كيشخروا. الناس غتبغي تسول الى انا ولدي كيشخر او الرضيع ديالي كيشخر وحنا غاديين، واش خاص نديروا الفتيح الى لقينا جلود، الى لقينا شي حاجه بحال هكا، او لا كيمشيو بوحديتهم دوك الجليدات اللي كيكونوا عند الدراري، واين عمر ما نزلبوش بالفتيح مثلا؟ على حساب الاهميه ديالهم. الا كانوا الجلود سادين لنا الطريق، هنا ما كنزربيوش، هنا كنعاونوا داك الطفل باش يتنفس مزيان. على حساب شنو كنلقاو في المنظار. الا لقينا جلود، حيت الجلود اللي خاصنا نعرفوها لا جميله عندنا كاملين حيت كنتزادوا وكيبقى الحجم ديالهم غادي وكيضعف، ونفس الوقت عندنا الوجه كيكبر، دونك التاثير ديالهم كينقص. هما كيضعفوا، الوجه ديالنا كيكبر، دونك كينقصوا. مي كاينين شي جلود اللي كيكونوا عند الاطفال كيبانوا لك في المنظار سادين الطريق، داك الطفل ما عندوش من يتنفس، حيت كيزيد يتك على ظهره، كيزيد يكبر المشكل، فهمتي؟ دونك هنا كنتدخلوا، ما كاينش نصبروا. الا كنا عندنا حساسيه زائد الجلود، لقيتي بزاف، كتحاولي دوزي ديما التريتمون ميديكال، كتبداو بما هو دوائي ولا على حسب النتيجه. الطفل كتراقبيه على حسب النتيجه، ديك الساعه كتقرري واش تحيدي الجلود ولا ما تحيديهمش. فريمون سي كل انفون كيفاش كيعطينا العلامات. دونك كاين بزاف الناس كيقول لك راه كان عند ولدي جلود ولكن تحيدوا بوحديتهم. الجلود كيدوبوا بوحدهم حتى ل 15 كنبقاو غاديين وهما كيضعفوا حتى كنوصلوا لاج دو 15 15 غير هو الا كانوا يعني مضيقين عليه على تنفسه على الانف على هذا، تما فين كتمشيو انه خاصهم يتعالجوا. الشخير عند الكبار واش نفسه عند الوليدات الصغار؟ واش حاجه اللي ما خاصناش نسكسوا عليها؟ حيت قلنا حتى 15 سنه ممكن ان الانسان نقدروا نقولوا انهم غيمشيو بوحديتهم، او لا هذا كنمشيو فما هو دوائي، عاد كنمشيو نقدروا الا كانوا التاثير ديالهم من 15 عام للفوق. يعني واش غنسكتوا غنمشيو ما هو دوائي، او لا نقولوا كاين شي مشكل اللي هو كبير؟ غنبداو بالتشخيص ونشوفوا واش كاين عنده تاثير، يعني من غير على النوم وغيرها. حيت كيكون عند الكبار الشخير عند الكبار، كندوزو اول حاجه اللي هو التشخيص. التشخيص كنبداوه من الانف حتى الاحبال الصوتيه. نعم، سي عندنا من الانف حتى الاحبال الصوتيه سي ان تيوب. كل ما اي بلاصه ضيق فيها سي كوز ديال الشخير. دونك كاين اللي قلت لك يقدر يكون عنده هاد الكارتيلاج كيدير كولابسوس، كيتسدوا ليه في الانسبيراسيون، كيتجمعوا ليه وما كيطلعش الهواء، دونك كيحتاج الفم ديالو باش يتنفس، كيولي يتنفس بالفم ديالو. اكزاكتومون. كاين اللي القروش عنده عوج، حنا داخلين كنشوفوا القروش عنده عوج، داك القروش اللي عنده في الانف، حنا دائما في الانف ديالو كيسد ليه الطريق، ديك الساعه الشخير كيكون. دونك الحل ديالو هو نصاوبوا ليه القروش، نحيدوا داك واحد لوبستاكل اللي ديما كاين اللي عنده اللي في جناب الانف، عندنا ما كنسميو لي كورني اللي عندهم دور كبير، اللي كيكونوا كينتفخوا في الحساسيه، وكنقدروا نعطيو عليهم الدواء كيتفشوا. من بعض الحالات اللي كيكونوا كبار سادين لنا الطريق سورتو في الاخر ديالهم. كاين بزاف الناس مع الحساسيه كتنفخ لهم فعلا، ولكن كاين الناس اللي تيقول لك لا غير جلود. علاش باقي عند الناس الخلط؟ واش ما كيكونش تشخيص، اولا كنشخصوا راسنا، اولا كنقيس على ذلك؟ قيس على ذلك باش نكون واضحه معك. راه حتى واحد الدري صغير كان كيشخر وهذا، ولقاو عنده جلود وما بقاش كيشخر، كنديروها على واحد عنده 20 عام. الوغ كو كاين بزاف، كاين لاج العمر تاع الانسان فريمون كيبدل لينا الاسباب، فريمون كيبدلهم. دونك كي قلنا القروش عوج، هذه كيكون اون انومالي داركتيكتور، ان القروش عند الطفل عند السيد ولا السيده عنده عوج وكيسد لينا التنفس، ما كيقدرش يتنفس. لي كورن هذاك ما كيدخلش فيه الحساسيه القروش، لي كورني اللي كيكونوا في الجناب هما اللي كتدخل الحساسيه، اللي كيقدروا يتنفخوا، اي سيرتو في اللور ديالهم، في لاكو، في الاخر يعني ديالو، في الاخر هنايا فوق جيت بلاصه الجلود، فوالا، يعني ما بين العوينات تقريبا. ماشي بين العوينات، لان الانف ما غاديش هكا، ما غاديش جهه العوينات، الانف غادي اون بروفوندور، غادي اللور. فوالا جهه العوينات عندنا الشمان، ما عندناش التنفس. فوالا دونك الانف غادي في غادي مغرق لداخل، غادي مغرق لداخل. دونك كيكون انتفاخ ديال دوك لي كورني اللي كنقدروا
نفشوهم بالدواء. الا ما كانتش نتيجه مع فشيناهم بالدواء كنقدروا نديروا السكانير باش نشوفوا اشنو يحتاج المريض. هاد المساله هذه ديال السكانير، لان بزاف الامهات كيقولك علاش خرج لي الطبيب سكانير، كيقولك شنو علاش شنو واش ما بانش لي واش هذا، لانهم اليوم عرفنا انهم كيكونوا لداخل باش خاصنا نشوفوهم. السكانير هو اللي كيبين. هنا كنهضروا على الشخص الكبير فوالا، ماشي الاطفال. لا